المناسب والشيء المناسب. أني قاعد حدك لتكون عفريت ومدريان. شو اخبارك؟ والله بألف نعمة الحمد لله. هيك كتير. ليش ما عم تفتح ستوريات انستا؟ والله هالفترة انشغلت شوي بالتصوير وبالتسجيل، مقصر. موضوع الستوريات وموضوع الفيديوهات على التيك توك هاد موجود بإذن الله، بس عطوني يومين ثلاثة، أو لإلكن عطوني 10 أيام، أنا بإذن الله بكون ذهب الذهب متركن وعم بعملكم فيديوهات حلوة وذو معنى. عندي سناب أكيد.